جون موني والتوأمين بروس وبراين. الحلقة فوق ال 18. تمام. تحذير أطفال لا نهائي لا. نبدأ. في عام 1965 انولد التوأمين بروس وبراين لعائلة رايمر في كندا، وبعد أشهر قليلة أخذوهم أبوهم وأمهم ليعملوا لهم عملية ختان، يعني طهور عادي. ما تستغرب النسبة الأعلى من الذكور في أمريكا وكندا متطهرين. المهم ولسوء الحظ بتفشل عملية ختان أحدهم واللي هو بروس، وبنصاب عضو الذكري إصابة بالغة. ويا مصيبة المصايب طبعا بالنسبة للأب والأم جانيت ورون رايمر. ودخلوا الأب والأم بحالة سيئة جدا بسبب إصابة ابنهم، وبصيروا يدوروا على أي حل ممكن يصلح ويعالج الموضوع. الموضوع مش سهل نهائي، الولد شبه فقد عضو الذكري، بدوروا على أي حل من أي حدا مين ما كان. فجأة مين بيطلع لهم؟ شيطان حلقتنا اليوم، وريث ألفريد كينزي، عالم النفس جون موني. وجون موني هون أجته الفرصة الذهبية ليمارس شذوذه الفكري على الأب والأم المساكين، ويقنعهم بعلمه المنحرف. يقنعهم انه الولد لا يولد ولد والبنت لا تولد بنت، وانتم ممكن بكل بساطة تحولوا هذا الولد لبنت. سهلة جدا، اعتبروه بنت وتابعوا معاي العلاج وبصير بنت واسمها بريندا. الأب والأم وافقوا للأسف، ووثقوا بالعلم الزائف اللي ضحك عليهم فيه جون موني. الآن كيف اقتنعوا ووافقوا ما بنعرف، ما في وعي، دين، قيم، علم، مش موضوعنا. موضوعنا انه قدر هذا الكائن يسحبهم ويمشيهم وراه. طيب دكتور شو بدنا نعمل؟ بدنا نبدأ بإزالة الأعضاء التناسلية الذكرية لبروس. والله وعملية، واستأصلوا الأعضاء التناسلية الذكرية للطفل الرضيع المسكين بروس، وصار اسمه بريندا. وبعد كم شهر أجى الدكتور جون موني قال لهم الآن لازم نعمل عملية جراحية لشق مهبل صناعي لبروس المسكين. في هاي اللحظة الأب كأنه صحي شوي. المهم ما وافق إطلاقا على الفكرة، بس ظلوا طبعا الأبوين ملتزمين بتعليمات المختل جون موني وبكل دقة. التعليمات كانت إنهم لازم يعاملوا بروس كبنت بمرحلة الطفولة من جميع النواحي، ملابس بنات، معاملة بنات، دلع بنات، ألعاب بنات، مكياج، حومرة وربطات شعر زي ما بيلعبوا البنات. عدت السنوات الأولى والطفل بروس المسكين مفكر حاله بنت، إنه هو البنت بريندا، وبيعامل وبتعامل زي ما بيزرعوا فيه أبوه وأمه. شو دراه مسكين 3-4 سنوات بالكارثة اللي انعملت فيه. واستمروا بنفس الوقت يراجعوا عند الدكتور المختل بعيادته في أمريكا بشكل سنوي. طبعا جون موني المختل مكيف ونزل كتاب عن الموضوع، والحركات النسوية كمان احتفلوا بالقصة واستخدموها ليثبتوا نظريتهم المنحرفة إنه الإنسان يولد بلا جنس، وكتب ومقالات وحالتنا حالة. طبعا للتذكير جميع هؤلاء هم ورثة الشاذ المجرم ألفريد كينزي. روح شوف حلقة، ضروري تشوفها إذا ما شفتها عشان تعرف شو أساس هذا الشذوذ كله. المهم وشوي مع الوقت بدأت شوي تصرفات تظهر على الطفل المسكين بروس. الولد مش طايق يلبس أواعي البنات وبده يلبس زي أخوه التوأم، ومشيته صارت مشية أولاد، وصار يكره شعره الطويل وبده يقصه، وحتى ألعابه البناتية كان يرميها وبده يلعب بألعاب الأولاد. الولد كان من جواته عايش بتناقض رهيب وما كان حاسس حاله بنت إطلاقا. وطبعا المختل جون موني عامل حاله مش شايف كل هالتصرفات، وحتى ما ذكرها بأوراقه فيما بعد. عدت الأيام وهون صار عمره 6-7 سنوات وراح على المدرسة، وبدأت المأساة في الظهور بشكل واضح. بنت وولد بنفس الوقت. اسرح بخيالك شو ممكن يصير معه في المدرسة. وبشهادة زميلة سابقة له قالت كان الجميع ينظر إلى بريندا كمسخ مخنث، وكانت تتلقى جميع أنواع الإهانات يوميا من زملائها في المدرسة. وعلى عكس البنات اللاتي كن يتحاشين الشجار مع الصبيان، فإن بريندا كانت تجادل الصبيان، وكانت معاركها معهم شرسة بحيث كانت تخلف خدوش وجروح. وبشهادة شقيقه التوأم براين بيقول الفرق الوحيد بين أخي بروس وأنا هو أن شعره كان طويلا بينما كان شعري قصيرا، فيما عدا ذلك كنا متساويان. وبهاي الفترة الدكتور المختل لا زال متشبث بنظريته المجنونة ومقنع الوالدين إنه هذا طبيعي وإنه لازم نكمل العلاج ونعطيه هرمونات أنثوية طبعا. وللأسف بدأوا بالعلاج الهرموني حتى ما وصل سن البلوغ. بسن البلوغ بدأ بروس يبلغ، وبلغ الشاب بروس مش البنت بريندا. صوت خشن، عظام عريضة، نظرة ذكورية. والمشكلة إنه الأبوين كانوا يحاربوا الذكورة اللي موجودة ببروس، يعني كانوا شايفين إنه عشان تعيش بريندا البنت لازم نقتل الولد بروس. وجون موني قاعد بوسوس لهم بأفكاره المنحرف. لا والآن شوف شو بده منهم جون المختل. رجعنا لنقطة البداية. تعال بدنا نعمل عملية شق مهبل صناعي. بده يقلبوا بنت بأي طريقة،
بده يثبت صحة ميراثه من كنز المجرم بأي ثمن، حتى لو على حساب حياة بروس. هون بروس عمره 15 سنة. لا ما بدي أعمل العملية. يا ولد يا بنتي يهديكي يرضيكي، ما في أبدا، وإذا بتضغطوا علي راح أنتحر. وفعلا ضغطوا عليه كمان، وللأسف فعلا حاول انتحار. 3 محاولات انتحار، آخر واحدة دخل في غيبوبة. صحي بعدها، والأب بهاي اللحظة خلص يئس وتعب وبطل يقدر يتحمل. مسك بروس وقال له القصة كاملة من عند الختان ولغاية الآن. انت بروس يا ابني مش بريندا، وانت هيك صار معك. انجن بروس بهاي اللحظة وصار بده يروح يقتل الدكتور اللي عمل له عملية الختان، وبده يدمر ويكسر ويعمل. بس هذا ما كان حل مهم بالنسبة له اطلاقا. بعد ما هدي واكتشف حقيقته، واكتشف انه بروس مش بريندا، وانه ذكر منذ الولادة مش بنت. هون تغيرت نظرته لنفسه، وصار بده يغير نظرة الناس له. أنا شاب مش بنت، أنا ديفيد مش بريندا. غير اسمه من بريندا لديفيد، وراح لبس أواعي رجالي وحلق شعر، وعمل عملية إزالة الثديين اللي طلعوا من وراء الأدوية الهرمونية، وقرر أنه ينقطع عن الدكتور جون موني للأبد. بس الجزئية الفاجرة هون أنه الدكتور جون موني ضل يتباهى بنجاحه بالإنجاز اللي عمله مع بروس، وكيف استطاع يحوله لبريندا حتى بعد كل هاي الانتكاسة. ديفيد اللي هو بريندا اللي هو بروس الآن عمره 15 سنة، ومكتشف حديثا للحقيقة، وقرر يصحح ويعدل باللي بيقدر عليه ويمشي بحياته قد ما يقدر. مرت الأيام على ديفيد وهو طبعا بيحاول يطبب جراحه النفسية المؤلمة اللي عاشها أول 15 سنة في حياته. مرت السنوات وأجت سنة 98، والتقى مع المختص بعلم الجنس ميلتون، واللي كان معارض بشدة الإجرام اللي كانوا يقوموا فيه جون موني وجماعته وأبحاث ألفريد كينزي البشع، وعرض عليه يوثق اللي صار معاه في ورقة بحثية. وفعلا تم توثيق الإجرام كامل اللي قام فيه جون موني بالمجتمع العلمي. وبنفس الوقت اتفق مع المحرر جون كولابينتو انه يكتب له قصته وينشرها بكتاب اسمه الصبي الذي نشأ كفتاه. والكتاب جاب مبيعات خيالية بهذاك الوقت، وكان مفاجأة لأنه ديفيد ذكر فيه بعض الأشياء اللي كان جون موني يعملها معاه واللي ما كانت معلنة قبل. وهون كانت تفاصيل أخرى للمأساة للأسف. يروي ديفيد عن ذكرياته كطفل، كيف أن جون موني كان يجبره وشقيقه التوأم براين خلال زيارات المتابعة السنوية على تمثيل بعض الأوضاع الجنسية، بحيث يلعب ديفيد بريندا دور المرأة فيستلقي على ظهره ويقوم أخوه باتلائه. وفي بعض الأحيان كان يطلب جون موني من براين أن يقف منتصبا، بينما يركع ديفيد على أطرافه ليقوم براين بعد ذلك بمداعبة أخيه. يروي بروس بعد سنوات كان جون موني يصرخ في وجهي آمرا إياي أن أخلع ملابسي، ولكني لم أكن أرغب في خلعه، فكنت أتمسمر دون حركة. فكان يصرخ وكنت أخاف أن يضربني، فكنت أخلع ملابسي وأبقى عاريا وأوصالي ترتعد. وفي هذا الوقت كان جون موني يزعم أن التمثيليات الجنسية خلال الطفولة تساعد في تطور الهوية الجنسية بشكل واضح عند البلوغ. ترددت كثير قبل ما أحكي هاي الفقرة بالذات، بس للأسف هاي حقيقة مؤلمة جدا، وللأسف هاي حقيقة العلم الزائف اللي بتعتمد عليه المنظمات اللي بدعموا الشذوذ والمثلية وتحويل الجنس حاليا. نرجع لديفيد أو بروس المسكين. استقرت حياته؟ لا. نجح أنه يتخطى اللي صار معه؟ لا، مع أنه نجح في استعادة عضو الذكري من خلال بعض العمليات، وتزوج وتبنى 3 أطفال وكون أسرة. الزلمة ما بده إشي غير أنه يكون بس إنسان طبيعي. وهون وفي عام 2000 استضافته أوبرا في برنامجها الشهير، وسألته شوية أسئلة عن حياته والمعاناة اللي مر فيها. Medical triumph, but in truth the case was a failure, devastating the lives of just about everybody involved. This is David, who has remained anonymous until now, only known in the medical journals as John Joan. And this is Janet Reimer, David's mother, who made the agonizing decision to change the sex of her son. هذا هو ديفيد أو بريندا أو بروس زي ما شفتوا. رجل بس ممكن تميز بسهولة إنه في إشي غلط للأسف، وللأسف إنه مر بكل هاي المعاناة، وللأسف إنه في أمثال الدكتور جون موني على هذا الكوكب، وللأسف إنه أخوه ديفيد التوأم انصاب بالفصام
من قبل فترة، وللأسف أنه مات بجرعة دواء فصام زائدة عام 2002، وللأسف أنه ديفيد دخل بعدها بحالة اكتئاب شديدة، وللأسف أنه ديفيد انتحر وأنهى حياته بال2004. بروس الرضيع وبريندا البنت وديفيد الرجل ضحية دكتور مجرم مختل اسمه جون موني، وقبله ألفريد كينزي، واللي دعمهم من عائلة روكيفيلر وغيرهم من المجرمين اللي دعموا مثل هذا الشذوذ. بروس الرضيع ضحية كل حدا بدعم هذا الاختلال الفطري من 70 سنة وجاي، أشخاص، عائلات، نسويات، حركات، منظمات، رؤوس أموال، كلهم. بروس ضحية الناس اللي بنحكى لهم تعظيم سلام من الشيطان لمعلمه الإنسان. يا رب عفوك. طيب إحنا الآن شو ممكن نعمل لنواجه هذا التسونامي من الشذوذ اللي اجتاح الكرة الأرضية؟ الإجابة بسيطة قريب، الوعي والمعرفة بخلوك تطلع فوق هاي الموجة وتطلع عليها من فوق وبعيد، وبحموك من إنها تأخذك معها أنت وعيلتك، وبخلوك تعض أسنانك وتتمسك بكل ما هو تعاليم حميدة في ديننا الإسلامي وعاداتنا وتربيتنا العربية المحترمة. خلصنا اليوم. برضو بعتذر عن كل هالكمية الكبيرة من الشذوذ اللي سمعتوها بهاي الحلقة اليوم. كنت معكم أنا محدثكم عبد الرحمن عطية. دمتم بخير.